وصلونا بعض الصور التقريبية لتصميم تهيئة حي اليوسفية الكورنيش على ضفاف أبي رقراق. وبالطبع كما كتعرفوا بأنه الرباط ككل الأحياء غتعرف مجموعة من الإصلاحات، وغيكونوا مجموعة ديال الامتيازات ومجموعة ديال المسائل الإيجابية للساكنة ديال الرباط ككل وجميع المقاطعات. بالطبع كنتمناو الأفضل والأحسن لمدينة الرباط الغالية والعزيزة على قلوبنا. الصراحة المدينة حاليا أنا كنصنفها رقم واحد. هاد الصور اللي كتشوفوا تقريبية ديال التصميم، طبعا يكونوا يبان يعني في الأيام القادمة إن شاء الله يبان الوضوح إن شاء الله، وغيكون غير الخير إن شاء الله. صراحة أنا جد معجب بهذه الإنجازات الكبيرة ديال مدينة الرباط والنسق اللي غادا فيها. صراحة الرباط ما بقاتش إدارية فقط، ولات غتنافس مراكش وأكادير ومختلف المدن السياحية بالمغرب. تحياتي الإخوان.